نحن اليوم في زيارة خاصة للفنان القدير محمد بنيع في الكويت. الله رجل تابعناه ونتابعه في أعماله الهادفة، يعني يمثل ويعطي من قلبه من خاطره. تاريخ في الفن الكويتي والخليج. جزاك الله خير. جزاك طبعا الله. نحن تعودنا عليه دائما ينصح الناس، ما زال ستايله هو. شوفوا الساعة، ال timer. أيوة. ماشي. ماشي، نعم. الساعة ماشي. تشير إلى 9 مساء في الكويت. إيه نعم. ها؟ إيه نعم. بتوقيت المحلي. إيه. الله يعطيك الصحة والعافية. للناس اللي يتابعونا يا مرحبا شو فيك. تنصحهم؟ الله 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 الله. في مثل عندنا يقول أمك ثم أمك ثم أباك. الله، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. الله نعم. الله الله، مثل ما قلت لكم. على فكرة تربيتك لأبنائك الله يحفظه، وحصلناهم واقفين يتريونا برا. نعم. والله هذا دليل على تربيتك الصحيحة، وطالعين ما شاء الله مثلك، خلوقين محترمين مؤدبين. وهذا راس مالنا نحن، راس مالنا أبنائنا اللي ربيناهم وتعبنا وشقينا من أجل خاطرهم. جزاك الله وانت خير. كفيت ووفيت جزاك وربيت الله. رجال ما شاء الله عليهم. جزاك الله. هذا ولدي. نعم. لكن أنا أستحل أقول أبوه. ها، تشرف مع الوالد الفنان الكبير من الكويت محمد المنيع، ابو جاسم. ابو جاسم وابنائه هذول الشباب عبد الوهاب واخوانه، والنعم فيكم، والنعم فيكم، والله فرحانين فيكم اليوم. يعني وصلناكم من الامارات ومن راس الخيمة لكي نقبل رأس جزاك الله خير. الوالد محمد المنيع على عطائه وكلامه الطيب وتاريخ جميل، ربى ابنائه التربية الطيبة وعلمهم السنع وحب الاخرين. عسى الله يحفظكم. آمين. يا ابناء محمد المنيع ويعطيكم الصحة والعافية ان شاء الله. الساعة المباركة. نحن اللي نشكرك، وإن شاء الله نتشاوف في جنة الخلد بعد عمر طويل. يا رب ان شاء الله. اللهم امين.